السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضلي. ازيك يا دعاء؟ اهلا بيكي يا حبيبه قلبي. عامله ايه يا حبيبتي؟ الحمد لله وانتي طيبه. عاوزه اكلم الشيخ احمد. اتفضلي يا فندم، تحت امرك. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كل سنه وانت طيب. وحضرتك طيبه وبخير وسعاده يا رب. الله يخليك. كده ايه لي يا شيخ احمد؟ ربنا يحفظك يا رب ويسترك ويكرمك يا رب. ادعي لي وادعي لعيالي. اللي ادعي لها ولولادها. ربنا يا رب يحفظك ويسترك ويهديكي ويرزقك الخير انت واولادك وكلنا يا رب العالمين وكل الساده المشاهدين يا رب العالمين. كل سنه وانت طيب. وحضرتك طيبه وسعاده يا رب. عندي ابن توفى من 3 سنين. مين؟ بقاء لله يا حبيبه قلبي، ابنها الكبير توفى من 3 سنين. ربنا يصبر قلبك ونسال الله ان يرحمه رحمه واسعه. بس الشيخ احمد ناس ظلمته وضربته وموتته وانا مش مسامحاها. مين اللي موته؟ مين اللي موته؟ ناس طلعوا عليه في الشارع ضربوه. خناقه يعني. ولا قوه الا بالله. خناقه. كان رايح يجيب لي العلاج ولا يا شيخ احمد؟ انا ست عكسه عامله بدر فريد. نحسبه ان شاء الله من الشهداء يا رب، نحسبه من الشهداء. والله بس ضميري مش قادره اسامح اللي يعملوا فيه كده يا شيخ احمد. كان يا حاج عنده كام سنه؟ كان عنده كام سنه؟ 35 سنه. 35؟ وكان متجوز مرتين. لا حول ولا قوه الا بالله. ربنا يبرد قلبك يا حبيبه قلبي، يعني ويصبرك الله عز وجل ويرحمه يا رب. هي يعني سؤالها عن التسامح، هي بقى قلبها مش قادر يسامح الناس دي. يعني انا مش هقدر اقول لها حاجه في المساله دي، لكن هي اصل دي قلب فنسال الله عز وجل ان يصبر قلبها، ان يبرد قلبها، لان دي تحتاج الى الدعاء. الناس كلها تبدا تدعي لها، لان في الاخر دي وده ابنها وفي عز الشباب وقتلوه جماعه. فنسال الله عز وجل ان يبرد. لكن انا محتاج ان انا بس اقول لها كلمتين كده. الله عز وجل قال والكاظمين الغيظ، وده مش ربنا لا يأمر أمرا جازما، يعني هو ما بيقولكيش لازم تقديم الغيظ، ده مش، لكن ده من باب من الثواب، من باب الإحسان، إن الإنسان يبدأ يقدم شيئا لله تبارك وتعالى وشيئا لنفسه أولا، اللي هو بيقول ما نيجي نسامح يا جماعة، ما نيجي نحاول نغفر. طيب وربك الكريم عشان يخليك تغفري وتسامحي دلك على ثواب عظيم جدا، فقال لو أنت غفرتي وسامحتي الله عز وجل يغفر لك. سيدنا الصديق رضي الله تبارك وتعالى عنه وارضاه لما منع المال عن مصطح، فنزلت الآية خلاص بقى هو زعلان عشان بنته السيدة عائشة رضي الله عنها، فمش قادر يعني بنتي برضو اتكلموا في حقها، فنزلت ألا تحبون أن يغفر الله لكم وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم. وهنا في نقطة مهمة جدا، العفو والصفح، اللي هو أنا عفيت خلاص بس جوايا لسه ألم خلاص، ويوم ما يقف قدامي كده أنا ممكن أذكره أقول له خلي بالك أنت عملت، لا، فجاء الله عز وجل بلفظة وليصفحوا، اللي هو تنسى الإساءة بالكلية. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ فقال بلى يا رب أحب أن يغفر الله لي. بس الإنسان مش هيصل إلى هذه الحالة إلا إذا لجأ إلى الله عز وجل، إن هو يقول له يا رب، وكلمي ربنا سبحانه وتبارك وتعالى بلغتك أنت، قولوا له يا رب يعني أنت عارف اللي في قلبي وأنا محتاجة أن أنا أسامح، وأنت يا رب أعدل الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين، وإليك المرجع وإليك المصير، وأنت الذي تقتص يا رب ممن ظلم ابني ومن قتل ابني، ففوضت الأمر إليك، بس أنزل على قلبي بردا وسلاما يا رب كما أنزلت على إبراهيم. ادعي ربك كثيرا، ونسأل الله عز وجل والناس المشاهدين يدعوا لها بالصبر يا رب العالمين، وأن ربنا يبرد قلبها.